مو يحجون علي. شاف شو تريد؟ هم على الله حجوا. كذا ما يحجون عليك معناكو خلل بيك، لازم يحجون عليك. شابي من يضيعون وقت؟ وين يروحون خطيه ذول؟ خلي يحجون عليك. اللي كل ما يقولون عليك لا تهتم يا اخي، لا تخاف، ما طول انت نظيف لا تخاف. النظيف لا يخاف ابدا. كل ما يقولون عليك نعم لا تلتفت. الناس قليل واحد يسلم من عندهم. انت لا تتوقع عنا الدنيا كلها نظافه، لا ان رضا الناس لا يملك. كيف تسلمون مما لم يسلم منه الانبياء؟ لا تعيشون الآخرين، عيشوا ذواتكم. امشي في خطك، لا تلاحظ الآخرين كيف يعيشون وماذا يصنعون وكم هي مقدار ثروتهم. لا تلاحظون ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. هلو يا بنات، شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير وبأحسن حال وانتم تشوفون فيديو اليوم. اول ما نبلش الفيديو ما ننسى الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. جيتكم بهذا الفيديو ان شاء الله يا رب يعجبكم، واذا عجبكم لا تنسون من اللايك وتعليق حلو من ايديكم الحلوة. طبعا هنا شاركتكم طريقتي بتنظيف السمك. هيجي اني انظفه، اصدفه. اول شي اشق بطنه، بعدين اخذ كل هاي الخياشيم اقصصها وانظفه واصدفه واملحه واخليه بالثلاجة. من اجي اريد انه اني اطبخ سمك على الغدا مثلا اطلع ويكون جاهز، اطلع من عنده واطبخ. ان شاء الله يا رب تستمتعون وتقضون وقت ممتع برفقتي. طبعا هنا أنا راح انظف كل السمك واملحه بعدين واضمه بالثلاجة، ونشوف من بعدها شنو عندنا فقرة من فقرات الفيديو. وراح يكمل واخليه بالثلاجة. راح اشارككم اسوي الغدا همينه. ومن صورت يعني انا اصور هيك مقتطفات. اكيد انه التصوير اذا كل خطوة تصورين اكيد التصوير انه راح يعيقك، ما راح يخليك تشتغلين براحتك. وهنا انا كملت وراح اخليه بالثلاجة، وبعدين اسوي من عنده للغدا همينه. راح اطبخ تمن احمر واسوي سمك تقلى وروبة، والحمد لله والشكر والقاسم رب العالمين، الف الحمد لله والشكر. وهنا أنا خذيت تمن راح أغسله وأنقعه، وبعدين أحمس المعجون والزيت والقرنفل والفلفل. تعرفون بعد التمن الأحمر شنو يحتاج له. فراح أسوي همينة. يمكن سويت زلاطة بوقتها، اي لأن قبل يمكن هذا الفيديو يمكن صادف يوم جمعة، لو قبل الجمعة ما أعرف والله، لا يمكن قبل الجمعة. وهنا أنا جيت نقعت التمن، راح أغسله وأنقعه، وبعدين نحمس المعجون. انتو شو تخلون طماطم وما تخلون؟ انا مرات اخلي بس معجون ومرات اخلي طماطم معجون، بس ما اكثر معجون يعني، بس هيك قد ما يعني ينطيني شوية طعم للتمن وينطيني لون. وهنا أنا مستمرون بغسل التمن. اكيد لمن انه اشوف الماي مال التمن صار ابيض يلا انقعه واخليه. وهنا أنا بنات شوفوا راح اغسله واكمل وانقعه. ومن بعدها راح اشارككم همينه وانا جاي اطبخ غدا سويت الوصفة مالت الليمون والزنجبيل والثوم لاصحاب القولون بنات. وهمين يمكن هي يعني وصفة للتنحيف يمكن، فكلش حلوة بنات وكلش فادتني الحمد لله والشكر. قلت انا اذا فادتني راح اشارككم الطريقة. هو ليمونتين وزنجبيل وسنين من الثوم. اللي ما يحب الثوم ما اعرف كيفكم تخلون لو ما تخلون، بس والله يعني انا اهمينا خليته وتندمت. هو صح ما بي طعم ثوم بس تبقى بالنفس ريحة الثوم. فهنا أنا راح اقشر الزنجبيل وراح اخلي عليه ليمونتين وسنين من الثوم واخلطه بالخلاط واخلي عليه ماي يعني مقدار البطل هذا بالربع ماي، واخليه وياهم واخلطهم واخليهم بالثلاجة. فإذا صار ذخين تقدرون إنه تخلون عليه ماي تضيفون له وتشربون، يعني قلاص إيش قد تخلون بيه؟ نص قلاص ماي تجون تخلون من هذا الخليط اللي سويتوه ينترس القلاص وتشربوه بكيفكم. تردون قبل الريوق بعد العشاء بكيفكم، بس هو لازم الصبح والعصر. وهنا أنا شنو؟ هنا أنا عمتي دازت لي تمر الهند كلش كان طيب، ألف الحمد لله. طبعا أنا هالوصفة من زمان شفت نشر عليها وقلت أجربها، وهمين أمي دزت لي فيديو. فمن راحت عمتي للسوق وصيتها فجابت لي الغراض قلت أسويهم. من زمان والله قلت لازم إنه أجربها وأشوف. فكلش يعني
تجربة حلوة الحمد لله والشكر، فادتني. فاللي عندهم قولون ذاك اليوم بنية معلقت لي تعليقات همينة عندها قولون، يا رب إن شاء الله بيك الصحة والعافية. فجربي هاي الطريقة وإن شاء الله تفيدك، وإذا فادتك اكتبي بالتعليقات. فأنا قلت من تفيدني راح أشارككم إياها وأقولكم عنها. هنا أنا خلطتهم وخليت بالقلاص، فبعدين رجعت من عنده وخليت له ماي لأن كلش ثخين، فمن يصير خفيف شوية يعني واحد يقدر يشربه. بس يعني هو شلون عصير الليمون الحمد لله والشكر كلش صار طيب. وهنا أنا طبخت التمن الأحمر وبكمل راح أبدي بتجهيزات تحضير الغداء. حضرت إنه سويت هنا خيار وليمون وروبة والحمد لله والشكر. فرغت ماي وراح أصب الغداء، وسهمنا وسهمكم العافية يا رب العالمين. وأهم شي البيبسي لازم، إذا سمج لازم إنه بيبسي ويا الغداء. سهمكم العافية بنات. فراح نتغدى ونكمل ونشوف شنو عندنا فقرة بعد بالفيديو. وهنا الحمد لله والشكر صبيت الغداء وتغدينا، بس أنا بصورة ما صبيت، بس ما أعرف وين رايح التصوير. المهم جبت هذا الشامبو، جبت البلسم مالته. أريدكم تحكوا لي بالتعليقات يعني إذا أنتم مجربينه وشايفينه زين لو لا، اكتبوا لي بالتعليقات. فقلت هالمرة خلي أجيب من عندهم لأن هواي شفت عليهم مدح بالنشر، فقلت خلي أجيبهم وأستخدمهم، إذا زينين راح أحكي لكم عنهم. انتوا إذا عندكم نوعية مستخدمينها من تخلص غيروا الشامبو بنات، ما تظلون مستمرين عليه. وإذا ما والمكم ارجعوا على الشامبو اللي جبتوا تستخدموه. بنات حبايب راح نخلص الفيديو ونقول لكم كلش هواية، مع السلامة بنات، باي باي.